كتبت بزاف ديال السكريبتات ديال الفيديوهات، ولكن هذا السيناريو اللي طرا ليا عمرني فكرت فيه. السلام عليكم، معكم الحسن، 26 سنه، من مدينة تماره، صانع محتوى، عزيز عليا ال sport، الجرا والكره. كيفاش شاركت؟ كي ديما كنتغدى، كنمشي للحانوت، كنجيب الموناضه ديالي باش كندوز داك الغدا. الحسن راه ديما كيجي يدي الموناضه، وقيته الغدا كيجي يدي الموناضه، وهذا المرة زاد فيه الربح، الله يسهل عليه. مؤخرا تبدلت ال couleur ديال الغلاقه من الاحمر للصفر. يعني فواحد حليتها بان لي scan في القرعه، سكانيت ال code-barres، دخلت الكود المرة الاولى، الثانيه، صافي بديت كنجرب ديما، ماشي مرة واحده، بديت كنجرب بزاف د المرات حتى عيطوا ليا. عيطوا لي، التعيطه الاولى جاوب، فيريفات معاه الامور التسمية وداك الشيء، قالت لي شوية نعاود نعيط لك. مشات واحد الساعة ديال المكانه، ديك الساعة راه بدا الماتش، مع صونات ليه مع تماركا البيت، هو يولي ما عرفنا واش نفرحوا مع الحسن ولا نفرحوا مع المنتخب اللي ربح. ترون، المهم فرحه فرحتين. انا ما تيقتش. هاد الهدية اللي ربحت غتعاوني بزاف باش ناخذ واحد الكاميرا اللي كنت كنحلم بها من شحال هادي، تحققات ليا دابا وتعطاتني الفرصة باننا ناخذها. بزاف ديال الحوايج ولاو ساهلين عليا كصانع محتوى. يلا اجي اجي، باغي تولي صانع محتوى؟ اجي ندير واحد اللقاء صحفي. السلام عليكم مشاهدينا، اليوم معنا الفائز بكاس ديال الذهب السي الحسن، تصفيقات عليه. الله يحفظك، شكرا شكرا. الحسن، قول لي شنو هو الشعور ديالك بدون لغة خشب؟ وشعور لا يوصف صراحه، واحد الاحساس راه انك راك ديال الذهب ماشي بلا شك راك عارف شحال ساوي هذه بلا ما نقولوها. bien sûr، oui. مبروك عليك اخي الله الحسن. يحفظك، الله شحال يبارك. غتعطيني بيني وبينك؟ ياك غادي نخليو هادشي بيناتنا، نخليو هادشي بيناتنا بلا ما ندخلكم نتوما في هادشي. ودابا وصلت لحظة الحسم، اللحظة اللي كلشي كيتسناها، اللحظة ديال التتويج ديال الحسن بكاس ديال الذهب. ديما ثق في راسك وما تفكرش جوج مرات، تبع الاحساس ديالك باش عمرو يخيب. وانت تشارك في المسابقة وربح كاس ديال الذهب.